الاخوان، مبارك عواشيركم. اليوم 6 في شوال، يعني 6 ايام على العيد. كنقول لكم مبارك عواشيركم. اليوم 27 في شهر ابريل، ما بقى والو نودعوا الشهر ابريل ونستقبلوا شهر ماي ان شاء الله. اذا نقرب لكم السوق الاسبوعي، السوق الخميس تيكيوين، اليوم 27 ابريل 2023، 6 ايام على العيد ديال الفطر، ونشوفوا الثمن الخضر والفواكه هنا مباشرة من السوق الخميس تيكيوين ان شاء الله. اذا مباشرة مع اخوكم عبد الله. اذا هذه هي محطة سيارات الاجره. هذا هو السوق قدامنا، السوق الخميس تيكيوين، وفيه حتى les agences ديال الكيران اللي كيمشيو لاوروبا والبضائع اللي كتمشي لاوروبا، ولكن للاسف الكار واحد اللي كاين، ما بقاوش الكيران كيف ما كانوا في الاول، كار واحد اللي كاين. اذا نقرب لكم الاجواء ديال السوق ان شاء الله بجهد الله. اذا هذا هو الحال ديال السوق، السوق الاسبوعي الخميس تيكيوين. السوق الخميس تيكيوين. مطيشة 5 دراهم، البصلة حتى هي 5 دراهم هنا في تيكيوين، البطاطا 10 دراهم، مطيشة كما قلت لكم 5 دراهم، قزبور، معدنوس، لقامة، الكرافس درهم، الليمون 160، القرعة ولا ال courgette ب 120 ريال، دنجان 120 ريال، شلاضة 120 ريال، الفول 6 دراهم، والجلبانة 10 دراهم، التفاح 14 درهم، والحمر 16 درهم، البنان 11 درهم، اللحم البقري 80 درهم، الغلمي 80 درهم، والمعزي 90 درهم، الجمل 90 درهم، التقلية 35 درهم، البيبي الطاجين 40 درهم، الراس هذا ديال المعزي بين 20 درهم حتى 40 درهم، ديال البقري كيدير 60 درهم، اللسان 60 درهم، والقرعين كيدير 100 درهم. هادو دابا اللي كتشوفوا قدامكم بين 20 حتى 40 درهم. البيض البلدي هنايا كيدير 3 دراهم، الكرعين الصغار كيديروا 3 دراهم، الكبده كدير 3 دراهم، ال fraise كيدير 260، و الدلاح ديال الزاكوره ديال البلاد كيدير 160 ريال، وديال موريتانيا كيدير 10 دراهم. هادشي الايجاص كيدير 300 ريال. هادشي اللي كاين الفواكه. الفلفله الحلوه، لحم الراس كيدير 60 درهم، اللسان 60 درهم. اذا قربت لكم السوق الخميس ديال تيكيوين ان شاء الله، الى السوق اسبوعي ان شاء الله. اذا حاولت نقرب لكم السوق الخميس تيكيوين اليوم 27 في شهر 4، واحد 6 ايام مورا العيد. الخضرة باقية غالية، 10 دراهم البطاطا، الفلفله الحلوة 10 دراهم، خيزو 8 دراهم، اللفت 6 دراهم، ال courgette 6 دراهم، الدنجانه 6 دراهم، مطيشه بين 3 دراهم حتى 5 دراهم، القزبور والمعدنوس والكرفس والنعناع الشيبة درهم. هذه الفواكه كاين الدلاح ديال الزاكوره وين قليل كيدير 160 ريال، ديال موريتانيا 10 دراهم، البنان 11 درهم، التفاح الابيض 14 حتى 15، الاحمر بين 16 حتى 17. وكاين ما فواكه موسميه بحال الخوخ كيدير 15 درهم، المزاح 12 درهم، الاجاص كيدير 16 درهم، الكبده البقري المعزي الغنمي كلشي بحال بحال كدير 150 درهم الكيلو، 3000 ريال الكيلو. التقليه كدير 700 ريال، اللحم البقري كدير 80 درهم، مغربية اوروبية البرازيليه ما كايناش هنايا. اللحم ديال البقري كما قلت لكم 80 درهم، الغلمي 80 درهم، والمعزي 90 درهم، الجمل 90 درهم، الكرعين بين 90 حتى 100 درهم، الراس الصغيور بين 20 درهم حتى 40 درهم، اللحم الراس.